مرحبا يا شباب، أهلا بكم في كيف تحقق أقصى. في هذا الفيديو سأريكم كيف تصلحون تويتر المقيد مؤقتا. أولا، اضغطوا مطولا على تطبيق تويتر واختاروا معلومات التطبيق. اذهب إلى مساحة التخزين واضغط على مسح ذاكرة التخزين. انقر مسح البيانات. ارجع واضغط على الفتح افتراضيا. شغل الروابط المدعومة. هاكا إيكيم السيتي تويتر مؤقتا. شكرا للمشاهدة، والرجاء الإعجاب والاشتراك والمشاركة.